السلام عليكم. بما أننا في شهر رمضان المبارك، فمن بين أكثر الأشياء التي نستهلكها خلال هذا الشهر هناك العصائر، ومن بين العصائر نجد عصير البرتقال. لكن شخصيا أفضل أن تتناول الحامل ثمرة البرتقال كاملة، لأنها تحتوي على قيمة غذائية أعلى من عصير البرتقال. لكن هذا لا يعني أن عصير البرتقال ليس مفيد، على العكس فهو يساعد على حمايتك من الجفاف خلال هذا الشهر، وهو سريع الامتصاص من طرف الجسم بالمقارنة مع ثمرة البرتقال الكاملة، ما يجعله مصدر سريع للطاقة، بالإضافة إلى العديد من الفوائد، من بينها تقوية المناعة. فالبرتقال من المصادر الغنية بفيتامين سي الذي يعزز النظام المناعي للأم وللجنين كذلك، فهو يساعد على الوقاية من نزلات البرد المتكررة، ويحتوي أيضا على معدن الحديد ومعدن الزنك، وهما من العناصر المهمة لتقليل الحساسية وتقوية المناعة. من بين الأشياء كذلك التي يمنحها عصير البرتقال وهو يساعد على نمو مخ الجنين. كيف ذلك؟ فعصير البرتقال يحتوي على كمية وفيرة من فيتامين بي 6 أو فيتامين بي 6 وحمض الفوليك كذلك، وكليهما من العناصر المهمة لتطور مخ الجنين والأنبوب العصبي، ويحمي من التشوهات الخلقية. فكما نعرف حمض الفوليك نقوم بإعطائه للحامل حتى قبل الحمل لمساعدتها أو تجهيزها للحمل، ولا يكون هناك مشاكل مثلا في الجهاز العصبي لدى الجنين كالتشوهات لا قدر الله. من بين الأشياء كذلك التي يمنحها لنا عصير البرتقال فهو يحميك عزيزتي من الإمساك، لأنه مصدر غني بالسليلوز والألياف القابلة للذوبان التي تساعد على تنظيم حركة الأمعاء والوقاية من الإمساك، ويعمل كذلك على علاج الانتفاخ والوقاية من الاضطرابات الهضمية. نعم، فهو ممكن أن يسبب لك بعض الغازات، فممكن أن تشعري بالغازات، لكن لا ننسى بأنه يساعد على التخلص من الإمساك، ففي بعض الحالات ممكن أن يسبب إسهال كذلك، فيجب تناوله باعتدال. الأمر الآخر والجيد كذلك وهو التحكم في ضغط الدم. كيف؟ فإذا كنت تعانين من ارتفاع ضغط الدم أثناء الحمل فهو يساعد على خفضه، لأنه يحتوي على البوتاسيوم، ونعلم جيدا بأن البوتاسيوم يعمل على تنظيم ضغط الدم، ما يحمي من مشكل خطير قد يصيب الحامل ألا وهو تسمم الحمل. ولا تفوتني هذه الفرصة للتحذير من تسمم الحمل ومراقبة ضغط الدم بشكل مستمر لدى الحامل، بالخصوص في الشهور الأخيرة من الشهر السابع إلى الشهر التاسع. الأمر الآخر وهو الجيد جدا في هذا الشهر فترطيب الجسم. نعلم جيدا في أنه في شهر رمضان المبارك يقل تناول الماء، مما قد يتسبب بالجفاف لدى الحامل. فعصير البرتقال يحتوي على 80% من الماء، ويحتوي كذلك على نسبة كبيرة من المعادن ومن الأشياء التي تساعد على ترطيب الجسم، يعني أنه يحافظ على ترطيب الجسم ويحميك من الجفاف. وقد حذرت في فيديوهات سابقة بأن الجفاف ممكن أن يتسبب في تقلصات، وجاءني تعليق أمس بشأن هذا الموضوع. أخبرتني سيدة بأنها يعني خلال الصيام أصبحت تلاحظ بأن هناك تقلصات أكثر، فأخبرتها بأن التقلصات قد تأتي بسبب الجفاف أو قلة شرب الماء. فعزيزتي حاولي أخذ الأشياء أو شرب الأشياء التي تساعد على ترطيب الجسم، ومن بينها عصير البرتقال. فالأمر الآخر كذلك فهو يساعد على تنقية الكلى والجهاز البولي، فيزداد العبء على الجهاز البولي في فترة الحمل. نعلم ذلك لأن الرحم يضغط على الجهاز البولي، وقد تتعرضين لأمراض الكلى. بالموازاة مع تسمم الحمل فهو يسبب أمراض في الكلى والتهابات مجرى البول بشكل شاسع أو بشكل شائع
تناول عصير البرتقال يساعد في فترة الحمل على تقليل الإصابة بأمراض الكلى ومنع تكون الحصوات لا قدر الله. فكذلك يساعد على تقوية عضلات القلب، فيزداد الضغط على القلب والأوعية الدموية في فترة الحمل، وذلك لضخ الدم عبر المشيمة للجنين. ولأن البرتقال مصدر غني بالبوتاسيوم وهو من العناصر المهمة لصحة القلب والأوعية الدموية، فإنه يساعد على تقوية عضلة القلب وتنشيط الدورة الدموية في أثناء الحمل. إلى جانب أن عصير البرتقال يعطيك بشرة صافية نضرة، يعني تشعرين بأن بشرتك أصبحت أفضل. فخلال الحمل قد تتعرض البشرة لمشكلات كالجفاف، الحبوب، البقع، الكلف وغيرها، ويساعد تناول عصير البرتقال بانتظام على ترطيبها ومنع ظهور حب الشباب. ومحتواه من فيتامين سي يعزز إنتاج الكولاجين، ما يحافظ على نضارة البشرة ومظهرها الحيوي. فمن بين الأشياء التي أنصحكم بها وهو تناول عصير البرتقال مع شيء آخر كالجزر. فالجزر غني بأشياء تحافظ لا على صحتك ولا على صحة الجنين، فهو يعزز الرؤية للأم وللجنين كذلك، لأنه يحتوي على البيتا كاروتين، وهو من الفيتامينات المهمة لتكوين خلايا الشبكية، ويعمل أيضا على حماية سطح العين والوقاية من اضطرابات الرؤية المختلفة كمثلا العمى لا قدر الله أو الإصابة بنقص في الرؤية. كذلك يساعد على صحة الجلد، فكما قلت خلال الحمل تتعرض الحامل لمشكلات جلدية كما ذكرت، فالبرتقال يساعد على تحسين صحة الجلد. كذلك الجزر يساعد على تحسين مظهر البشرة بفضل محتواه من فيتامين سي والبيتا كاروتين، وهو ما يساعد على الوقاية من التهابات الجلد ويسرع التئام الجروح ويحمي من ظهور الحبوب. كذلك يساهم في تطور نمو الجنين، فهو يحتوي على الكالسيوم والفولات والبوتاسيوم والمغنيسيوم والبيتا كاروتين، ويساعد الكالسيوم جنينك على تكوين عظام وغضاريف قوية، بينما يمنع حمض الفوليك التشوهات الخلقية. يعني الأفضل تناول عصير البرتقال مثلا كما قلت مع الجزر. هناك عصائر أخرى يمكنك تناولها كعصير التفاح، فهو يعمل على الوقاية من اضطرابات النوم، وهي من الأعراض الشائعة خلال فترة الحمل، وكذلك تقوية الجهاز المناعي وتحسين صحة البشرة. هناك عصير الرومان كذلك، فهو يعتبر من العصائر الجيدة، لا أعلم إن كان متواجد حاليا في الأسواق، لكنه جيد جدا للحامل، وغيرها من العصائر. الشرط أنك لا تكثري منها، فممكن عصير البرتقال أن يسبب لك مثلا الحرقة كما قلت والغازات. هذا كان موضوعي لليوم، أتمنى أن يكون قد أفادكم. ولا تنسوا فعصير البرتقال يجب أن يكون طازج وليس المعلب، لأن المعلب يحتوي على مواد حافظة وغيرها، فعوض أن يكون مفيد سيصبح العكس وخطر عليك وعلى جنينك. هذا كان فيديو اليوم، ألقاكم إن شاء الله في فيديو قادم، والسلام عليكم.